بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنة إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكون فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. هذه الآيات في سياق بيان الله تبارك وتعالى لمجموعة عظيمة من آياته الكونية الخلقية، يوجه الله تبارك وتعالى إليها أنظار الخلائق ويبين أن الذي هذا صفاته وهذا خلقه سبحانه وتعالى هو منزل هذا التشريع، وهو الآمر بما أمر به سبحانه وتعالى، وهو الباعث رسوله صلى الله عليه وسلم. بدأت هذا الذكر هذه من قول الله تبارك وتعالى: ذلك بأن الله يولج الليل في النهار ويولج النهار في الليل وأن الله سميع بصير. ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه هو الباطل وأن الله هو العلي الكبير. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فتصبح الأرض مخضرة إن الله لطيف خبير له ما في السماوات وما في الأرض وإن الله لهو الغني الحميد. ثم قال جل وعلا: ألم تر أن الله سخر لكم ما في الأرض. تأكيد وبيان رؤية علمية ورؤية بصرية أن الله سخر لكم ما في الأرض. تسخير هو التذليل، فهي مسخرة في الخدمة وفي نفع هذا الإنسان. ما في الأرض، كل ما في الأرض. ما في الأرض هذه الأنهار المسخرة، انظر كيف ينزلها الله تبارك وتعالى مطر ويجريها الله تبارك وتعالى في هذا الأرض فتسير ويسقي الإنسان منها زرعه وينتفع بما ينتفع بها من هذه البحار العظيمة. انظر كيف تسخيرها لهذا الإنسان، تذليلها له لأولا أعظم مزرعة، لأكبر غذاء للبشر، هذه الأسماك التي يربيها الله تبارك وتعالى في هذه البحار الواسعة. هو يربيها سبحانه وتعالى، هو يخلقها ويصرفها وهداها سبلها وتسير بنظام عظيم معجز بديع، والإنسان ينتشل منها، منها ليلا ونهارا بهذه الملايين من الأطنان رزق لهؤلاء العباد. شوف تسخير البحر، كما قال جل وعلا: هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا وتستخرجوا منه حلية تلبسونها. فهذا البحر من جملة ما هي على هذه الأرض. تسخير هذه الجبال تسخير عظيم جدا، فهذه قد ثبت الله تبارك وتعالى بها الأرض، جعلها أوتاد، جعلها مصدات للرياح تعلو بها الرياح المحملة ببخار الماء فتتكثف وتنزل مطر. يتساقط الثلوج لأنها هذه مع ارتفاعاتها في طبقات الجو تكون باردة، فيتساقط عليها الثلج ويبقى عليها، ثم عندما يأتيها فصل الصيف تذوب وتسير أنهارا بعد ذلك.
لم نجعل الأرض كفاتا أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. رواسي ترسل الأرض شامخة عالية، وأسقيناكم ماء فراتا، ماء فراتا من هذا الماء الذي يسيل من يعني قمم هذه الجبال، يسير بعد ذلك ماء فرات يسير فيها. الأرض لم نجعل الأرض كفاتا تكفتكم أحياء وأمواتا، فهي أمنا تحنو علينا ونحن أحياء على هذه سطحها، نسير وننام ونبني ونكفت فيها في المساكن، في الأكنان، وعندما نموت كذلك تحتضننا، نحفر الأرض ثم نوضع فيها فتكفتنا كذلك. ولو كانت يعني هذه الأرض غير هذه الأرض وكانت تلفظنا ولا تقبلنا، أو كان شيء لا يمتص يعني جيفنا بعد ذلك، كيف يكون الحياة؟ لا تكون هناك حياة. لم نجعل الأرض كفاتا تكفتكم أحياء وأمواتا وجعلنا فيها رواسي شامخات وأسقيناكم ماء فراتا. ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض؟ من تسخير ما في الأرض، في الأرض الأنعام، انظر كيف سخرها الله تبارك وتعالى لنا وذللها لنا سبحانه وتعالى، تذليل عظيم، تسخير تذليل فيها في الخدمة، هذه الأنعام، هذه النباتات، فكل هذا الذي في الأرض سخره الله تبارك وتعالى وذلله لنا وخلقه لنا سبحانه وتعالى، ولا نستطيع أن نخلق ذرة منه. يعني ذرة من كل هذا لا يستطيع البشر، لو اجتمع البشر كلهم على أن يخلقوا حبة قمح واحدة، حبة أرز واحدة، اجتمع كل الخلائق، لا يستطيعون، ما يستطيعون. الله خالق كل شيء، لا يمكن أن يخرج شيء من العدم، الله الذي يخلق. فرأيتم ما تحرثون أنتم تزرعونه أم نحن الزارعون؟ فالله الذي يزرعه سبحانه وتعالى والذي ينبته على هذا النحو. فرأيتم الماء الذي تشربون أنتم أنزلتموه من المزن أم نحن المنزلون؟ لو نشاء جعلناه أجاجا فلولا تشكرون. فهي تسخير كل ما في اسم الأرض، الأرض بجبالها وسهولها وأنهارها وأشجارها، نباتاتها وحيواناتها، سخرت لهذا الإنسان. ألم ترى أن الله سخر لكم ما في الأرض والفلك تجري في البحر بأمره. هذا من التسخير كذلك، هذا من التسخير أن الله تبارك وتعالى ذللنا هذا البحر على هذا النحو، ما على هذا النحو، علمنا كيف نصنع السفن بتعليمنا ديت، ونضعها في هذا البحر فتطفو على هذا النحو، نركب في هذه السفن، ننتقل من مكان إلى مكان بسهولة ويسر، لأن جريان يعني أي ثقل يجري على الماء أسهل من جريانه على اليابسة وأسهل من جريانه في الهواء، فهذا سهل على هذا النحو. والفلك تجري في البحر بأمره سبحانه وتعالى الكوني القدري، أن سخر هذا البحر. لو أن الله لم يسخر هذا البحر ولم يذلل، جعله يعني مغتلما ثائرا في كل أوقاته وحالاته، ما كان لنا أن نخضع. هل يستطيع الإنسان أن يخضع هذا البحر ويقول له ذل للإنسان ليركبك؟ لا، ما يستطيع. لا، الإنسان أصغر وأحقر من أن يعني يخضع يعني البحر، يعني المغتلم، ما هو أصغر وأحقر من هذا؟ ما يستطيع أن يفعل هذا. هذا تذليل من الله تبارك وتعالى. وكذلك هذا النظام، قانون هذا الذي يسمونه قانون الطفو، هذا تسخير الله، أمر الله تبارك وتعالى الذي جعله على هذا النحو. والفلك تجري في البحر بأمره، مشيئته سبحانه وتعالى وتسخيره وتذليله سبحانه وتعالى. ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه. يمسك السماء أن تقع على الأرض، السماء العلو، ما في هذه السماء من الكواكب والسيارات والنجوم والنيازك وغيرها، لو أن شيئا منها وقع على الأرض، كتلة من هذه الكتل من السماء وقعت على الأرض، انتهت، لا أهلكت كل من في الأرض.
فلا تقع إلا بإذنه. والله تبارك وتعالى أخبر أنه يأذن بهذا بعد ذلك، يعني في يوم القيامة: فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية. هذا يكون يعني في يوم القيامة. فالله يمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه، إلا إذا شاء الله تبارك وتعالى وأذن أن يسقط كسف من السماء، جزء منها في وقت ما، فهذا له سبحانه وتعالى يأذن هذا. وإلا فإن الله تبارك وتعالى حمى لنا هذه الأرض، وهي يعني سقوط شيء عليها من السماء هذا وارد جدا لكل هذه الأجرام العظيمة التي يعني تطوف وتسبح في هذا الفضاء. ويمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه إن الله بالناس لرؤوف رحيم. إن الله سبحانه وتعالى بالناس لرؤوف، الرأفة شدة الرحمة، رحيم سبحانه وتعالى. ومن رحمته أن سخر لهم هذا، سخر لهم كل ما في الأرض، هذا التسخير. ألم ترى أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها ومن الجبال جدد بيض وحمر مختلف ألوانها وغرابيب سود ومن الناس والدواب والأنعام مختلف ألوانه كذلك إنما يخشى الله من عباده العلماء. فهذا تنويع وتسخير كل ما في هذه الأرض إنما هو من رأفة الله تبارك وتعالى ورحمته وعنايته بخلقه جل وعلا. إن الله بالناس لرؤوف رحيم. ثم قال جل وعلا: وهو الذي أحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم إن الإنسان لكفور. وهو الرب الإله سبحانه وتعالى الذي هذا يعني هذه صنعته وهذا فعله سبحانه وتعالى، هو الذي أحياكم. كنا عدم وموات، أحيانا الله تبارك وتعالى. كل إنسان كان عدما لم يكن شيئا، قد خلقتك من قبل ولم تكن شيئا. فكنا أولا قبل أن نوجد عدم، والعدم ممكن أن يطلق عليه موات. كيف تكفرون بالله وكنتم أمواتا فأحياكم ثم يميتكم ثم يحييكم ثم إليه ترجعون. إما أموات بالعدم وإما أموات ببداية الخلق، فإن الخلق في الأساس بداية خلق الإنسان لا حياة فيه بمعنى الحياة، وإن كانت حياة الإنسان مثل الأول بويضة وحيوان منوي، ثم يكون هذا مجموعة بعد ذلك من الخلايا تتجمع وتكون مضغة لا حياة فيها، إنما حياة في داخل هذه الخلية لكن لا حياة فيها، هي يعني بمعنى الموات كذلك. ثم يحيينا الله تبارك وتعالى بأن ينشئنا، تنفخ الروح، يكون هناك خلق آخر بعد ذلك. وهو الذي أحياكم، أي كنتم عدما فأوجدكم الله تبارك وتعالى وأحياكم، أو كنتم في بداية الخلق يعني أمواتا فأحياكم الله تبارك وتعالى بنفخ الروح. ثم يميتكم، وهذا ظاهر، وهو يعني قبض الروح يعود الإنسان إلى أن يصبح هذا الجسد خلاص قطعة يعني لا حركة فيها، ميت. ثم يحييكم، يقول سبحانه وتعالى أنه يحيينا سبحانه وتعالى، إخبار منه سبحانه وتعالى، وأن هذا وعد عليه وحق عليه سبحانه وتعالى. أخبر أنه هذا وعد عليه لا بد أن يفعله سبحانه وتعالى، وهو أن يحيينا ويرجعنا للحياة مرة ثانية ليأخذ كل جزاء. ثم قال جل وعلا: إن الإنسان لكفور. يعني تأكيد الإنسان الذي هذا ربه وهذا صنعته به، يخلقه من العدم ويميته وهو يعلم أنه يميته وسيحييه سبحانه وتعالى. وهو في أثناء هذه الحياة هو الذي خلق له كل ما حوله، ما تحته وما فوقه، كل الله تبارك وتعالى هو الذي خلقه له وسخره له. ألم تروا أن الله سخر لكم ما في الأرض
فهذا ربه خلقه على هذا النحو من عدم، وسخر له هذا التسخير كله فيما حوله، ليس له هو أدنى فعل في إيجاد شيء من ذلك وفي تسخير شيء من ذلك، فقط يعيش ليتمتع وليأخذ وليجمع وليأكل بس فقط لهذا. ومع ذلك يكفر بربه. الإنسان لكفور، يجحد الله تبارك وتعالى. والكفر يعني أنواع، فمنهم من يكفر الله يجحد الله بالكل، يقول ما في رب، وهذا الكون الموجود هذا وينسى خالقه هو الذي أوجده. شلون وجدت؟ كيف ما في رب وأنت موجود؟ ما تنظر لنفسك، أنت موجود، كيف يكون ما في رب وما في إله يخلق ويرزق ويحيي ويميت وهو الذي فعل وصنع كل هذا الذي حولك؟ أو يضع له رب غير الله تبارك وتعالى وينصب له إله غير الله تبارك وتعالى، والحال أنه هذا الذي ينصبه إله ومعبود له ما يملك له شيء، لا يملك له نفع ولا ضر، ولم يتفضل عليه بشيء. فإن ادعى أن الملائكة أو الجن أو إنس أو بشر أو غيرهم أو صنم أو حجر هو ربه وهو إلهه، شلون يكون هذا؟ كيف يكون هذا وهو هذا الذي أنت اتخذته إله لا يملك لنفسه نفع ولا ضر؟ كيف تعبده من دون الله عز وجل وتعطي له ما يجب أن تعطيه لله تبارك وتعالى من العبادة والتقديس والمحبة والإنابة ونسبة الخلق له ونسبة أنه الإله الواحد سبحانه وتعالى الذي لا إله إلا هو، تجعله لغيره. إن الإنسان لكفور. يعني هنا نقرأ في هذه كلمات الرب تبارك وتعالى بعد أن بين الله تبارك وتعالى آياته على هذا النحو، يبين أن الإنسان كفور شديد الكفر. فعول هنا يعني صيغة مبالغة لاسم الفاعل، فنقول كافر ونقول كفور. فعول كفور يعني شديد الكفر، فالإنسان شديد الكفر بربه تبارك وتعالى، يجحد آياته، يجحد إنعامه سبحانه وتعالى وإفضاله، يقيم لنفسه إله غيره وهو الله الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، أو يجحده الكلية، يتبع هواه، يترك يعني ذكر ربه تبارك وتعالى، يجهل به هذا الجهل، ينساه هذا النسيان. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. قتل الإنسان ما أكفره. إن الإنسان لكفور شديد الكفران. ثم قال جل وعلا بعد ذلك، بعد أن ختم ذكر في هذا الفاصل، ذكر الله تبارك وتعالى آياته هذه المنظورة، وبين الإنسان كفور يجحد يعني هذه الآيات. قال جل وعلا لرسوله: لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادع إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه. المنسك هو العبادة التي ينسكونها ويتبعونها. فلكل أمة من الأمم التي هداها الله تبارك وتعالى إليه كلفها بمنسك هم ناسكوه يسيروا فيه، كما قال جل وعلا: لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا. فلكل الأمم السابقة من اليهود والنصارى جعل الله تبارك وتعالى شرعة ومنهاجا، وهذه الأمة جعل الله تبارك وتعالى لها مناسكها الخاصة بها. ففي شأن الحج الله تبارك وتعالى جعل لنا يعني المناسك التي نؤديها على النحو الذي يعني بينه الله تبارك وتعالى. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر، يعني لا إياك أن ينازعك الكفار في الأمر وتدخل شيء يعني في عبادة الرب تبارك وتعالى من المناسك غير ما أمرك الله تبارك وتعالى به وغير ما وصاك الله تبارك وتعالى به. فمناسكنا في الحج قد شرعها الله تبارك وتعالى لنا، وقد حج النبي صلى الله عليه وسلم بأعمال هذا الحج، وقال: في كل عمل من هذه الأعمال خذوا عني مناسك. المناسك تؤخذ عن النبي صلى الله عليه وسلم،
والنبي قد أمره الله تبارك وتعالى بأن يتبع هذا النسك على هذا النحو الذي أمر به. فلا ينازعنك في الأمر. حاول المشركون أن ينازعوا الرسول صلى الله عليه وسلم، مثلا أنه مثلا قرشي، وكانت قريش قد أحدثت في الحج إحداثات عظيمة، الحج الأول منها أنهم سموا أنفسهم الحمص، وبالتالي قالوا بالحج ما نخرج عن البيت، نحن أهل بيت الله لا نخرج عن الحرم، فوقفوا في عرفة يقفون في مزدلفة ولا يذهبون إلى عرفة لأن عرفة خارج الحرم. فربنا سبحانه وتعالى أمر النبي أن يخرج مع الناس، ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس، من حيث أفاض الناس كلهم، ليس لقريش ميزة في أن تقف وحدها في مكان. فكل الأمور التي يعني حاول المشركون وغيرهم أن يدخلوها في المناسك، الله تبارك وتعالى نسك لنا يعني مناسك أمرنا سبحانه وتعالى بأن ننسكها وأن نتبعها. لكل أمة جعلنا منسكا هم ناسكوه فلا ينازعنك في الأمر وادعو إلى ربك، وادعو إلى ربك لا إلى غيره. دعوة النبي كلها إلى الله تبارك وتعالى. ادعو في كل دعوتك إلى ربك بأن يعبده العابدون، يوحده الموحدون، يخافه الخائفون، يتقيه المتقون سبحانه وتعالى، يعني إلى عبادته وتأليهه وتوحيده وتقواه ورجائه، الدعوة إلى الله تبارك وتعالى لا غيره، وإلى صراطه المستقيم سبحانه وتعالى. فكل هذا الدين مرتبط بالله تبارك وتعالى، لا يدعو إلى يعني نفسه، إلى قرشية، إلى عصبية، إلى لا، كل دعوة يعني النبي إلى ربه. ادعو إلى ربك لا إلى سواه سبحانه وتعالى، وادعو إلى ربك إنك لعلى هدى مستقيم. هذا تأكيد الله تبارك وتعالى نبيه أنه على الهدى المستقيم، الطريق القويم، على الطريق القويم، هدى من الله تبارك وتعالى ومستقيم، صراط مستقيم منه سبحانه وتعالى، سواء كان في مسائل الإيمان أو مسائل العمل، كلها بهداية الرب تبارك وتعالى، وهو على طريق مستقيم، إنك لعلى هدى مستقيم. وإن جادلوك فقل الله أعلم ما تعمل. وإن جادلوك، هؤلاء الذين كانوا طبعا يجادلون النبي، المشركون يجادلون النبي في الدين، والنصارى جادلوه، واليهود جادلوه، وكل يريد منه أن يأخذ من دينهم بشيء ويعترض على ما عند النبي صلوات الله وسلامه عليه. فقل الله أعلم ما تعملون. فوض الأمر إلى الله تبارك وتعالى ولا تجادله في هذا. وإن جادلوك فقل الله أعلم بما تعملون. الله سبحانه وتعالى أعلم بما تعملون، وهذا فيه تهديد لهم، لهؤلاء المجادلون بالباطل، أن الله تبارك وتعالى عليم بأعمالهم وسيحاسبهم سبحانه وتعالى على ذلك. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. الله سبحانه وتعالى هو الذي له الحكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون، في الذي تختلفون فيه. فالنبي يقول لهم أنا على الهدى، وأنا على طريق ربي سبحانه وتعالى، وأنا على الاستقامة، وأنتم تقولون بأنكم لا بد أن تأخذ يعني منا، كما كان اليهود يقول وقالوا كونوا هودا أو نصارى تهتدوا، قل بل ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. والمشركين كذلك أرادوا إدخال يعني اعتقاداتهم ودينهم الباطل. قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم لكم دينكم ولي دين. فهي مفاصلة لهؤلاء المشركين، وإلزام من الله تبارك وتعالى رسوله بأن يتمسك بالهدى المستقيم من الله تبارك وتعالى، وأن يسير عليه، وأن يفوض أمر هؤلاء المختلفين الله تبارك وتعالى، وأن الله سيحكم يوم القيامة في هذا الذي يختلفون فيه. الله يحكم بينكم يوم القيامة فيما كنتم فيه تختلفون. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب إن ذلك على الله يسير. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ هذا تأكيد من الله تبارك وتعالى بأن الله جل وعلا الذي سيحكم بين عباده فيما كانوا فيه يختلفون، ويعلم ما في السماء والأرض، لا يخفى عليه شيء من أعمال خلقه جل وعلا، وبالتالي سيحاسب كل إنسان وفق هذا العلم الإلهي. ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماوات والأرض؟ ألم تعلم أن الله يعلم ما في السماء والأرض؟ إن ذلك في كتاب. فهو مع العلم الإلهي، علم الرب تبارك وتعالى القائم بذاته جل وعلا، فهو كذلك قد كتبه الله تبارك وتعالى.
إن ذلك في كتاب، هو اللوح المحفوظ، وهو الذي كتب الله تبارك وتعالى فيه كل شيء، كل ما يكون، حتى لو سقوط ورقة من شجرة، كلها هذا مدون في هذا الكتاب لوح المحفوظ. إن ذلك في كتاب، إن ذلك على الله يسير. هذا عمل عظيم جدا، وهو كتابة كل ما سيكون منذ بدأ الله تبارك وتعالى الخلق، وأن هذا يدون كله، فعل حتى النملة تسير في فعلها، إيش تأكل وإيش تعمل وإيش كيف تخفي وكيف تفعل وكيف ديت ومسارها. نملة في صقع وفي شق من شقوق هذه الأرض كتب هذا الكتاب، لم يعني يغفل هذا قط. وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو، وما تسقط من ورقة إلا يعلمها، ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. فكله في الكتاب المبين، هذا اللوح المحفوظ قد دون فيه كل ذلك. فقال جل وعلا إن ذلك على الله يسير، يعني هذا الأمر يسير على الله تبارك وتعالى، علمه وكذلك حفظه وكتابته في هذا الكتاب، كل هذا على الله يسير، أمر سهل ميسور على الله تبارك وتعالى. فهو لا شك أنه أمر عظيم جدا على المخلوق، بل تصوره نفسه فيه عسر أن يتصوره المخلوق، لكنه فعله على الله تبارك وتعالى هذا يسير، لأنه الله سبحانه وتعالى الذي أحاط بكل شيء علم. ثم قال جل وعلا ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم وما للظالمين من نصير. هذا بعد هذا استهزاء بهؤلاء المشركين الذين تركوا عبادة الرب الحق الإله الواحد الذي لا إله إلا هو، الذي هذه صفاته، والذي وسع علمه كل شيء ودون في الذكر عنده كل شيء سبحانه وتعالى. يعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، هذا حال المشركين، أنهم عبدوا من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، ما لم يخبرهم به الله تبارك وتعالى نزل الكتاب إن اعبدوا هذا. كيف يعبد شيء أولا هو ليس بإله، وكذلك الله تبارك وتعالى لم يأمرنا بعبادته، والله لا يأمر سبحانه وتعالى بأن يعبد غيره جل وعلا. هذا يعني أخبر الله تبارك وتعالى بأنه لا يكون، لأن هذا يكون أمر من الكفر، يأمركم بالكفر بعد إذ أنتم مسلمون. كيف يأمر الله تبارك وتعالى بأن يعبد غيره سبحانه وتعالى؟ الله لا يأمر إلا بأن يعبد إلا الله، وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه، فلا يعبد الله تبارك وتعالى. ولم يقم الله تبارك وتعالى شيئا غيره يخلق يعبد من دونه، لم يقم الله لا ملك قال اعبدوه، ولا رسول قال اعبدوه، ولا أي شجر أو حجر أو شمس أو قمر قالوا اعبدوا هذا أمر عظيم أنا خلقته فاعبدوه. لم يأمر الله تبارك وتعالى يعني خلقه بأن يعبدوا إلا هو سبحانه وتعالى. فهؤلاء يعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا، ما ليس عندهم أي سلطان وأي كتاب يعني يأمرهم بأن يعبدوا هذا الذي يعبدونه، وما ليس لهم به علم، أمر ما لهم علم فيه بأن هذا يستحق العبادة قط، وإنما فعلوه على طريق الظن والتخمين فقط. ظن إيش الملائكة إنهم بنات الله، إيش عرفهم إنهم بنات، وإذا أديت وأن الله تزوج من الجن وولد له، شنو هذا؟ هذا كذب واضح لا مرية فيه. فهذا الأمر أو أن عيسى هو ابن الله أو فلان ابن الله أو أن هذا الإله ينفع ويضر يدخل الجنة ويخرج من النار، فهذا لا شك أنه يعني لا علم لهم بهذا الأمر قط، وإنما قالوا كل من عبد غير الله تبارك وتعالى فإنما قال ما قال عن طريق الظن وعن طريق التخمين أو طريق الكذب، عن طريق الكذب، كذب وافترى ونصب له إلها دون الله تبارك وتعالى. ويعبدون من دون الله ما لم ينزل به سلطانا وما ليس لهم به علم. ثم قال جل وعلا وما للظالمين من نصير، وما للظالمين من نصير، في كل وقت وفي الآخر على الخصوص. الظالم الذي ظلم وضع العبادة في غير محلها، عبد غير الله، هذا الظلم. الشرك هو أعظم ظلم، إن الشرك لظلم عظيم.
فهذا الظالم الذي ظلم نفسه بالشرك بالله تبارك وتعالى، وظالم لأنه وضع الأمر في غير نصابه، كل من وضع شيئا في غير مكانه فهذا ظلم له. فهؤلاء الظالمون ليس لهم نصير، ما في أحد ينصرهم. آلهتهم هذه التي عبدوها لا تنصرهم عند الله تبارك وتعالى، وليس هناك من ناصر لهم، بل يصيروا مخذولين ويتخلى عنهم كل من ظنوا فيه النصرة. وخاصة من هذه الآلهة التي زعموها فإنها كلها تتخلى عنهم وتتبرأ منهم. الملائكة يتبرؤون من عابديهم، عيسى يتبرأ من عابديه، الشمس والقمر كلهم كل من عبد من دون الله يتبرأ من عابده. ومن أضل ممن يدعو من دون الله من لا يستجيب له إلى يوم القيامة وهم عن دعائهم غافلون. وإذا حشر الناس كانوا لهم أعداء وكانوا بعبادتهم كافرين. وإذا رأى الذين أشركوا شركاءهم قالوا ربنا هؤلاء شركاؤنا الذين كنا ندعو من دونك فألقوا إليهم القول إنكم لكاذبون. لقد تقطع بينكم وضل عنكم ما كنتم تزعمون. نقف هنا والحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسوله الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.